كذاب المرادية اللي قال لهم نحن ثالث اقتصاد. ثالث اقتصاد عنده دخل تاع 15 تريليون، يعني 15 ألف مليار. احنا رانا في 150 مليار. المغرب اللي يدير المساحة تاعو قد زوج ولايات ولا ثلاث ولايات من الجزائر، بدون ذهب وبدون بترول. وهما قلت المغرب parce que هما يحبوا يتعاندوا مع خاوتنا المغاربه، sinon احنا المغاربة خاوتنا، نتمناو لهم كل خير، ما عندي حتى مشكل معاهم. بلا تبهديله، قسما بالله عمري مش ما كنت نتصور باللي الشعب الجزائري يجي واحد يدير لنا هاد التبهدايل. عمري في حياتي ما كنت نتصور باللي كاين واحد يقدر يدير الشيء هذا للشعب الجزائري، والله العظيم غير لي عيب. ثالث اقتصاد في افريقيا، اقتصاد نتاعك خير من اقتصاد، نبدا بدقيقة بدقيقه، اقتصاد نتاعك خير من الاقتصاد نتاع المغرب، اقتصاد نتاعك خير من الاقتصاد نتاع l'Afrique du Sud، الاقتصاد نتاعك خير من الاقتصاد نتاع رواندا، الاقتصاد نتاعك خير من الاقتصاد نتاع مصر، soit مصر الاقتصاد نتاعها اكبر من الاقتصاد نتاعك. هو قال لك الاقتصاد نتاع المغرب اقتصاد، يعني لازم ندخل، لازم نروحوا نشوف. خونا راك تشوف الجزائريين يديروا bassine لجمع تبرعات، هذا اكبر عار، عيب وعار. راك تشوف الجزائريين يديروا الصف على شكاره حليب، هذا عيب وعار. شوف جزائريين رافدين صور نتاع بوتبون والصبابط نتاعهم مقطعين والسراول نتاعهم مقطعين، هذا عيب وعار. لان الجزائر غنيه، عندها ثروات. انا ما نروحش للمغرب نقيس لها الاقتصاد نتاعها. لو كان من يحكم الجزائر هم جزائريين حقيقة لما تفوه اي جزائري على الجيران. ما نحوسوش نفهموا واش صار في الجيران، لان من يحكم الجزائر حركة ابا عن جد. داروا لكم دوره هكا، دوروا لكم ال satellite للمغرب، بقى من الصباح حتى العشاء تسب في المغاربة و les Français اللي قتلوا لك جدك. شوف، les Français قتلوا لك جدك، les Français هما اللي قتلوا الشهداء. Les Français normal، ماكرون يدخل ويخرج normal، بصح المغربي سب لك الشهداء، سبهم وسبهم وستنوض حرب على خاطر سبهم. سبهم وين؟ في مواقع التواصل الاجتماعي. هنا تفهموا باللي كاين فئة قريبة للنظام، قريبة جدا من النظام، تسوق ما يريده النظام للشعب الباقي. انت كي تخرج par exemple راك هنا هكا في بيت صغير هكا في منطقة منعزلة، والحاجة الوحيدة اللي قريبة منك هي قرية، وتعرف الناس نتاعها ويعرفوك. تنوض مع الصباح ربي تسمع لهم كامل يزغردوا ويجيو قباله عند الدار نتاعك ويزغردوا، وانت تخرج من الباب هكا مخلوع ويقولوا لك زغرد زغرد معانا. évidemment تزغرد معاهم، على خاطر ما malgré ما تعرفش على واش يزغردوا، تزغرد معاهم. هذه هي السياسة التي يمارسها النظام الجزائري للشعب الجزائري. لازم تكونوا حركه، واذا ما كنتوا حركة ستدخلون السجن. السلام عليكم خويا العزيز، راني نسمع. OK خو، واش من سطحيا يا اخو؟ جاوني للدار البارح تقول لي سطحيا، جاو يحوسوا عليا الدوله، تقول لي سطحيا يا اخو. مخابرات ارهابية تقتل المافيا العسكريه. من الاخر ما كاش انتخابات مع العصابات، هذه هي. نروحوا على الصح خويا. من الاخر عيينا، تعبنا بزاف وحنا ساكتين. من الاخر خو، باش دير الحرية ماشي باطل. انا ماشي نقول خاوتي زعما ضحي ولا دير، ما عنديش الحق نقول للناس ضحي، ما عنديش حق. بصح ديروا bien في بالكم، ديروا bien في بالكم، ديروا bien في بالكم بلي هذوك اليوم في الحبس كاع عندهم والديهم، كاع عندهم ولادهم، كاع عندهم عائلات، كاع عندهم ناس يحبوهم برا خويا، باش تعرفوا برك. ماشي غير انتوما خوتي، مع كل احتراماتي لكم وكل محباتي لكم خو. الحرية لو كانوا يكونوا مضحيين 10000 10000 واحد في الحبس، والله ما والله غير يتفرش النظام. بصح كي نكونوا 200، 400، 1000، 2000، ما راهم غمينا هكذايا، ما تقدر دير والو، يقدر يغمك. بصح كي تكون كاينه 10000 عائلة ولا 20000 عائلة تحوس على وليدها وعلى راجلها وعلى كذا، يوقع ضغط كبير خوتي، ما تقولوا لي والو. كي يخرجوا هذوك العشر، هذوك العائلات برك راهي مسيره اخو. Alors يا خوتي، هذه هي يا خوتي، ما كان والو. شوف، باش تجي الحرية لازم تضحيه. احنا ما رانا نسبوا. ما رانا نشخصوا، ما رانا نديروا والو. راني نمارس في حقي الدستوري خويا. راني نقول انا je suis contre الانتخابات هادو يا خويا. ما راني عامل، ما عندي علاقة مع حتى دوله، ما عندي علاقة مع حتى شخص. عندي خوتي، عندي حبابي، نعرف الرجال، نعرف ناسي، والسلام عليكم. ما كان حتى واحد فوقي من غير ربي سبحانه، باش ديروا bien في بالكم. هذا message enregistré في ال live. ما كاش، ما عنديش انا فوقي من غير ربي سبحانه. je suis un simple citoyen algérien. انا شاب جزائري نقهر بزاف خويا تادوك. نقول لك واش صرالي، انا راح نبدا نحكي واش صرالي خويا تادوك. لي انا ملي خرجت من 2021، باش تعرف، ملي خرجت من 2021 حبيبي، داوني ست خطرات، داروا لي ست قضايا، وفي ست قضايا هذو كاع كنت فيهم رقابه قضائيه، وراه كلش موثق عندي. داو لي quatre-quatre، ديت 100 مليون، غلقوا لي une crèche، داروا لي l'ISTN، نحاو لي passeport، نحاو لي ال permis، ما نسوقش 5 ans. تهددوني باختي صغيره. واش درت انا باش نسحق هذا الشيء كاع؟ هاني نحكي لك انا هذا، هاني نعطي لك انايا و l'ensemble في المناضلين الاخرين كاع راهم هكذا كاع. كريم طابو ما يخرجش من قليعه. نحاولك ال permis، نحاولك حتى ال permis نحاولك. نحاول ال permis ورموه لي في دار الشرع وخباوه. اقسم بالله يا اخو، والله اللي هو ربي، ان شاء الله ربي ينعني وكان راني نكذب. وين ندور يرفدوني، وين ندور يبعثوا لي تهديدات. نزيد لك حاجه، نزيد لك، في دراريا هنايا، في دراريا وين كنت عايش، مانيش ساكن تم على كل حال، في دراريا حكموا ناس، بعثوا ناس يقولوا بلي بالك تريحوا مع صهيب، راهم يحوسوا عليه المخابرات، راهم كدا راهم كدا. واحد ما ولا يقدر يخدمني، واحد ما ولا يهضر معايا. ما علاه؟ علاه؟ دوك انت البوليس المخابرات راك تسمع، نهضروا هضره شابه اخويا. ولا انت عايش حياة ولا عايش انت حياة مليحة انت والعائلة تاعك، وراك على بالك بلي راك تظلم، وراك تظلم يا اخو، ارواح ظلم، ماشي مشكل، ارواح ظلمني وعند الله تجتمع الخصوم. بصح ويلا نتايا ما راكش عايش حياة كريمه، وانايا اللي راني نقول حسن المعيشة ليا وليك، ليا وليك، ماشي ليا. ما نديش انا كي تشوف، اقسم لكم بالله امام كاع الجزائريين، لو كان نعرف يسلموا السلطة للشعب وتوقع فيها ما على باليش انا عدالة انتقالية ولا تحبوا تيريو عليا، والله غير نوقف لكم في الصابله تيريو عليا، اقسم بالله وراسي الاسماء. سينيالاو ال live، سينيالاو ال live. خاش فيه الحقيقة يا اخو، خاش فيه الحقيقة هذه، خاش فيه الحقيقة حبيبي. يا اخو دوك نهبط. كمل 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 اذا حبيت، انا صاي انا. Bon خاوتي، اللي راكم تقولوا حسبنا الله ونعم الوكيل، الله يجازيكم. بصح ديروا bien في بالكم، ما رانيش نشكي، راني راضي بواش صار لي، parce que كان على بالي من الاول باللي حيصرى لي هكذا. من الاول كان على بالي. كي خرج في 2019 شدني بابا قال لي: وليدي ارواح، ها واش صرا، ها واش صرا، ها واش صرا، راك مستعد؟ ويا بابا على ربي، حنا ماناش عايشين، ماناش عايشين. 10 سنين ارهاب، 20 سنة بوتفليقه، راني ميت حي. قد ما c'est j'ai mes qualités، I speak three languages خويا هذوك. لي عندي ديبلوم عندي ديبلوم في ال désherbage، عندي في في ال jardinage، عندي ديبلوم في ال placo، عندي ديبلوم في ال chauffage و plomberie، تسمى شوفاج وحده و plomberie وحدها، وعندي ديبلوم في l'électricité، وانايا متخصص في la décoration، tout ce qui est pierre، piscine، cascade d'eau. انا هذا هو التخصص تاعي، ونخدم des trucs 3D. انا نديك chambre تي ولا داري تشوفها كيفاش رجعتها، رجعتها شغل عالم اخر، غير بشوية امكانيات، شوية حطب، شوية حجر، شوية كذا، ولصق هذه في هذه، دير la touche artistique تاعك. ما لقيتش وين exprimer mes qualités خويا تاع دوك. هاي علاش راني نهضر. J'ai pas trouvé exprimer mes qualités. حتى كان نلقى انا، خاوتي اللي معايا ما لقاوش وين exprimer. نعرف بزاف ناس اصحاب، نحكي لك انا par exemple ال domaine تاعي الصنعه، نعرف بزاف ناس عندهم الصنعة في يدهم راهم حابسينهم 200. عندي وليد خالتي انايا مسكين، اخينا يا اخو، ويخمم يهجر لكندا. اخينا كان عبا كيفاش كان هذا، كان مدخلي هذا وليد خالتي تاع دوكري، كان يقول وكذا وهذوك كفار وحرام الهجره. راك تسمعوا فيا خوتي؟ لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. منعوه. كمل خويا، كمل، تفضل خويا. قلت لك كان عندي وليد خالتي انا مدخلي، كان يقول حرام الهجره، حرام كذا، وكان يشدني حرام الحراك والحاكم. الحاكم كي ضرباتو مليح 2022، 2023، 2024، والله عليه وربي يا اخو. جا لعندي يبكي، واش يقول ليش؟ شوف les dossiers كندا، نحى اللحية شريكي، surtout من الضربة تاع 7 اكتوبر، كي شاف معظم المداخل يقولوا مستراح منه على اسماعيل الشهيد اسماعيل هنيه رحمه الله، مستراح منه كدايا. واش ولا يديروا ولا واش دار؟ راح نحى اللحية شريكي، قاعد ملتزم، mais نحى اللحيه، قال لي ما زلت نتبع حتى واحد، نتبع ربي والرسول، السلام عليكم، نتبع رايي، او حب يروح لكندا. هذا مثال صغير وبزاف. روح شوفوا les فيديوهات، شوفوا les vidéos تاع المصاغر، كاع راهي تعاني من ال déclaration الاخرى تاع تبون، داروها ترند، كما قلنا نتهلا في المعوزين والشيوخه وندبوا القبط ويتهلا في الدجاج وخلى الشباب. رانا نموتوا حيين. انا ديني الحبس، معليش اقتلني معليش، بصح est-ce que حتبدل العفسه؟ est-ce que كي تقتلني حيحبسوا المعارضين؟ est-ce que كي تحبسني حتحبس ناس تعارضك؟ او طالع جيل والله ما يفهم. هادو راكم تشوفوا فيهم تقولوا يشطحوا، هادو دوك يلحقوا 30، 35، يبدا يخدم، يخمم يبني بالو، يبني دارو ويبني المستقبل تاعو. اروح انت وقول له باللي الياقوت الزرقاء وحركه تاع عام، روحوا خرطوا عليهم كيما راكم تخرطوا علينا dessins animés تاعكم. y'en a marre، y'en a marre، رانا عايشين ميتين. ومن بعد يخرج لك واحد منا، انت كدا، انت خائن. ومن بعد يجيك واحد اخر منا، انت راك معاهم. ما راني مع حتى واحد خو، لان الراجل الشيكور يجبد لي حاجة عليا. ما راني مع الجزائر. دييغو، الصوت نتاعك مانيش نسمع، قطع الصوت. فيكم تسمعوا فيا خوتي؟ دوكا راني نسمع. قلت لك انا باش انت، انا عندي اختي على 10 ans، انت يا باش نخليها انا اختي تكبر في المجتمع هذايا ما نقدرش. والمجتمع كيفاش تهرد؟ وشنو الحاجة يتولد الاجرام؟ ماشي الفقر، الفقر هو اللي يولد، الفقر هو اللي يولد الاجرام خويا. انا اختي دوكا نطلقها مع التهديدات تقدر نطلقها تروح تقرا، قلبي يشدو يا خو ليل ونهار، ما عرفنا لا نصدو من لا نصدو من. يرحم باباكم خوتي، اوعاو شويه، راكم واعيين على بالي، réagis réagis. والخوف من الله وبرك، هذا ما كان خوتي. réagis، ما نقولوا كسروا، ما نقولوا ديروا والو، رانا نقولوا برك قول رايك، مارس حقك الدستوري، normal. المادة 40 تحميك خويا. قول، نسيت واش من ماده، راحت لي الماده اللي تكفل اللي زعما تخليك حرية التعبير، هاي تحميك. اهدر خو، ويلا داوك هما غلطوا فيك، وعند الله تجتمع الخصوم. انا دخلنا الحبس وخرجنا، ودخلنا الحبس وخرجنا، كش ما بدلوا فينا؟ ما بدلوا فينا والو خو. مازلنا نقولوا رانا نحبوا الجزائر، انا حابين الجزائر تتطور. معليش ما نقول، معليش نقولوا تنافسوا القارة الامريكية وتنافسوا كذا يا خويا، au moins نولوا اول الاولين افريقيا. ماشي تجي دوك انت تخرج في التلفزيون تقول لي حنا رانا الثالثين اقتصاديا، حنا ما راناش في ال60 الاولين. كي نحكوا في العالم في ال60 الاولين ما كاشنا، وافريقيا رانا الرابعين، مصر راهي الاولى وكاين النيجر و Sud-Afrique، بعد تجي الجزائر. رانا الرابعين في افريقيا، حاشاكم، في افريقيا، في قارة مستعمره، وعندنا كل امكانيات واكبر دولة وعندنا كل ثروات وعندنا اكبر ثروة شبابيه، عندنا كلش باش نكونوا parmi les premiers. عيينا من التخمام الكهولي هاد. ما عيينا من التخمام الكهولي والله. الصوت ثاني تقطع خويا ديكو. اوه، ما تنساوناش خوتي، ما تنساوناش، حنا ما درنا والو. ما واش يقولوا علينا ما تامنوهمش، ما تامنوهمش، عند ربي نشاهدوكم. وإلا قالوا علينا حاجة وكانت فينا، عند ربي ان شاء الله تولي لنا triple، ان شاء الله تولي لنا fois 100، وعند ربي نشاهدكم. ما تسمحوش فينا وخوتي، هذا ما كان. والله ما رانا حابسين، ماشي حبس تاعهم، ماشي الحبس تاعهم اللي حيسكتنا ولا اللي ما رانا نديروا. قلنا ونعاودوها، ما رانا نكسروا، ما رانا نسبوا، ما نديروا. قلنا لكم برك يا خوتي، خلوا la jeunesse تخدم، خلوا الناس اللي موراكم يخدموا. خلاص خرفتوا كهول يا ربي. عقلك ما يتماشاش مع عقلي، تخمامك ما يتماشاش مع تخمامي، la réaction تاعك ما تمشيش مع la réaction تاعي. واش راني نشوف انا، واش راني نخمم لبعيد، ماشي كيما راك تشوف انت، واش راك تخمم لبعيد. هادي يا خوتي، تهلاو في روحكم وما تسمحوش في بعضاكم، وما راناش حابسين. وصيتي اليكم خوتي، ما تسمحوش فينا، والسلام عليكم.